بسم الله الرحمن الرحيم. الكتيبة شخة الأسد، لقد ألقينا القبض على أحد العناصر التابعة لجيش الكر، وهو أحد العناصر اللي تابعة للجيش الكر. لقد ألقي القبض عليه وهو متمددا على الفراش، وكان يحضر الفيلم البورنو اللي بيقولوا له الفيلم الجنسي السكس. شو اسمك ولا؟ ابو حماد. ابو حماد؟ ابو منين انت يا ابو حماد؟ انا من السعودية. السعودية ابو حماد؟ اي نعم. على شوف ما عم تحكي لهجة سعودية يا ابو حماد. احكي لهجة سعودية ولا؟ اتكلم اللغة السعودية. ماشي الحال. ماشي الحال ابو حماد؟ ابو حماد؟ على راسي. شو عم تسوي بسوريا ابو حماد؟ والله جينا من السعودية لسوريا، يعني ارهاب. هو. ارهاب ابو حماد؟ ايوه. طيب ليش ابو حماد ليش؟ لان احنا عرعور هيك بده، احنا ارهابيين احنا يعني عرعور هيك بده علمنا هيك. علمكم هيك الكلب. أيوة. هذا الحقير. إيه. القرد ولا هذا العرعوري؟ احنا مش ذنبنا يعني. هو مين هذا الكلب العرعور؟ هو عرعور الرئيس تبعنا. ماشي هذا العرعور. إيه. طيب ابو حماد. إيه. شو قصته هذا عرعور؟ فرحشي؟ ايوه. شو قصته هذا؟ قل لي قصته. هو بيحب اولاد يعني. عرعور؟ ايه يحب. طيب. أولاد. شلون؟ هو هيك هيك بيحب اولاد؟ ايه هو فرحشي. فرحشي درجة أولى. درجة أولى كمان. ماكو أحسن. طيب كم واحد مسكته يا أبو حماد؟ كم واحد مسكته يومية 10. وخمعته؟ يومية 10 هيك. 10 جيش الحر تخمعوهم؟ نخمعهم. يعني هلا اللي بيفوت معكم على الجيش الحر شو بتسوي فيه؟ بنيكو. أول شيء هذا. أول شيء يعني. وبعدين يصير جيش الحر. بعدين يصير جيش الحر. خلص لازم تعطوا له الطمخة يعني أبو حماد؟ لازم. يعني لازم الطمخة تعطوه. لازم. طيب هلا العرعور، الشيخ عرعور، هلا اعطيتوه الطمخة ولا هو اعطاكم الطمخة؟ هو اعطانا الطمخة. طيب مين اعطاه الطمخة لإله؟ ما نعرفش. اها يعني هاي اللي ما تعرفون بها. يمكن الرئيس تبعنا هلا ما نريد نجيب اسمه. هذا دبو. ايه دبو. ايه هذا الرئيس بشار الاسد، هذا الرئيس الاسد. مين؟ قصدنا الرئيس الكبير الكبير هذا الرئيس الاسد، هذا الرئيس الاسد. إيه. الارهابي اللي ذبوه تحت البحر. هذا اللي uncle بيلي يسمونه، uncle بيلي هذا الشلب. ايه يمكن. طيب. هو هذاك ناش العرعور. okay. طيب ابو حماد يمكن. يمكن ما نعرف. طيب ابو حماد هلا شو بدك تقول للشعب السوري؟ مين هيدول الارهابيين ومين هيدول اللي عم بيفوتوا داخل سوريا وعم بيخربوا وعم بيقولوا انه نحن عم بندافع على سوريا؟ يلا قول لهم للشعب السوري.